السلام عليكم. معنا الشيخ صالح الطوالة، مدير محاضر تحفيظ القرآن في جدة، أقوى محضرة في جدة. شيخ صالح، حفظ القرآن سهل جدا، من أيسر ما يكون. الله قال ولقد يسرنا القرآن للذكر. يا أخي صعب أبدا، يسره الله عز وجل. كل من بذل السبب وجد الآن إن شاء الله بإذن الله ما يتمنى. طيب شلون أحفظ القرآن؟ يستعين بالله عز وجل ويبدأ. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. فيه أمور بعد توفيق الله عز وجل إذا بذلت إن شاء الله بإذن الله تكون سببا في يعني ما يعني تكون سببا إن شاء الله في الانطلاقة بإذن الله. وش الأمور هذه؟ الأمور هذه سلمك الله. أول شيء الالتجاء لله عز وجل والاعتصام به، وطلب الله عز وجل أن يعينك على أن تصدق في نيتك لله عز وجل. هذا أول أمر. لأن نعم هذا كلام الله. أقول لأن هذا كلام الله، ولن ينال كلام الله إلا من الله. كيف تأخذ كلام الله وأنت ما الله ما أذن لك؟ أبدا، لا بد أن تأخذه من الله. أول شيء تطلب الله عز وجل أن الله عز وجل يعني يعينك على أن تستمر في هذا الطريق. الأمر الثاني وهو مهم جدا جدا جدا، توفير يعني الشخص أو يعني الشخص الملهم أو الذي يعني يلهمك بعد الله عز وجل، إنك أنت يعني تحسب له هذا الشخص حساب. هذه مهمة جدا، وقد يعني كثير من الناس ما يوفق لها ولا يلقي لها بالا. يعني الشيخ يقرأ عليه، يعني الشيخ يقرأ عليه، مو بس الشيخ يقرأ عليه، هذا الشيخ لازم يكون من صفاته إنه أنت تهابه، تحسب له حساب. إذا غبت أو إذا فقدت في الحلقة يسأل عنك ويقول لك تعال ايش جبت أنت حاسب حساب المسألة هذه، إنه بيجيك ولا يقول لك. يعني تقصد يا شيخ أنه لابد يكون في انضباط وجدول يومي، أنه لازم يقرأ يوميا؟ بلا شك. بلا شك، لكن الانضباط هذا يجي بعد الله عز وجل لما يكون في أنت شخص تحسب له حساب. يعني أنت عمرك ما تنضبط، مع احترامي لحالك. كم سوينا جداول مع الناس ومع أنفسنا ومع أصحابنا، يومين 3 أيام حماس وبعد كذا ننزل. ليش؟ لأنه ما في متابعة. الله يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم يقول اصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي في الصباح وفي الليل، خلك معهم. قال له ولا تعد عيناك عنهم، عينك ما توخر عنهم. ليش؟ لأنه بني آدم ضعيف، فلما يوكل نفسه ما ينجز، إنما يأكل الذئب من غنم قاسية. طيب يقول الآن الحين واحد يقول أنا أخاف إني أحفظ القرآن وبعدين أنساه، يعني آخذ إثم. أبدا، هذا من الشيطان. هذا بلا شك من الشيطان. إيش اللي يخليني أنساه؟ إذا كانت نيتي صادقة. طيب بنشغل أنا في حياتي، عندي دوامات، عندي عيال، عندي مسؤولياتي، بنسى القرآن وبعدين أثم عليه. وش اللي حادني إني أحفظ القرآن وأقعد بكرة أثم عليه؟ كيف إيش اللي حادني؟ حادك بسم الله الرحمن الرحيم 19 حرف، ضرب في 10 190، ويضاعف الله لمن يشاء. هذه بسم الله الرحمن الرحيم. كيف صفحة، صفحتين، 3، 4، 10، 20؟ أنت الكسبان، أنت تغرف غرف لا قوة إلا بالله من الحسنات. شيء ما يعد ولا يحصى، شيء مهول. أنت تتقلب في نعم الله وفي بركات الله عز وجل. طيب ما تحس في تعقيد إني دائما محجور لحالي، ما أقدر يعني أطلع، ما أقدر أكشت بالران استانس، أقعد دائما وأنا بس أراجع، يعني ما تحس؟ قسما بالله لو يذوق الإنسان طعم كلام الله عز وجل ما يأنس بغيره، والله ما يأنس بغيره. ما تحس إنه يصير كل ما يروح يدور أنس في غيره يرجع يقول ما لقيت الأنس اللي أبغاه في القرآن. ما في تعقيد يعني؟ أبدا أبدا، بالعكس. تفضل يا شيخ. أقول سبحان الله، عمره ما راح يجد حلاوة زي حلاوته وهو يعني يقلب كلام الله عز وجل، صفحات كلام الله عز وجل، ويتلو آيات الله عز وجل. أبدا ما في لذة تعدل هذه اللذة أبدا، أقسم بالله، ولا في أنس يعدل هذا الأنس أبدا. لكن حفظ القرآن سهل جدا ومن أيسر ما يكون. يعني اللي ناوي ولا يهوجس ولا وده يقدم ما يدريك يا أخي أن الأجل يأتيك وأنت على هذا الحال. أزين ولا أزين أن يبدون قرآن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لمن؟ أصحابه الذين صحبوه، كانوا معه أصحاب. هذا الأصحاب. يعني أنت لما تكون صاحب قرآن يخليك القرآن أبدا بركات وفتوحات
والله العظيم والله كل من كان مع القرآن ما يجد إلا فتح ونصر. تفضل. أقول كل من كان مع القرآن ما يجد إلا سبحان الله عزة ونصر وفتح وقبول، قبول في كل أموره، تيسير في كل أموره. القرآن يا أخي القرآن الله عز وجل يقول إنه لكتاب عزيز، وكل من كان قريب من هذا العزيز أعزه الله عز وجل بهذا، بعزة القرآن. يا سلام. هي فما ما يحرم الإنسان نفسه بهواجيس وخرابيط فاضية أبدا. على ويش إيش كلنا ننشغل، كلنا عندنا انشغالات، كلنا عندنا روحات وجيات، كلنا عندنا ارتباطات، لكن ليش أنا ما يكون لي ولو جزء يسير؟ يعني الله يغفر لنا يعني يتوب علينا، كم نجلس مع الجوالات؟ ساعات ننقطع لها، ما عندنا مشكلة، ساعة واحدة ولا ساعة ونصف في اليوم أبخل على نفسي فيها. الله يقول ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. إيش يعني؟ حط حاجز تتأمل، ومن يبخل فإنما يبخل عن، ما قال الله على نفسي، قال عن نفسي. سبحان الله كأنه حط حاجز كده. سبحان الله. أيوه فالإنسان ينتبه. تفضل. فإنما يبخل عن نفسه. أيوه يقول ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، يعني حرمان، يعني الله لا يحرمنا فعلا. هذا إنسان حرم نفسه. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، من عمل صالحا فلنفسه. أنت تقدم نفسك، تقدم لبرزخ، تقدم أي نعم. الله يجزاك خير يا شيخ، يبارك فيك ويعنا وإياك على حفظه والعمل به، وجعل حجة لنا لا حجة علينا.